من فترة الليلة صدرت أغنية دوتو بالنسبة لي أنا شخصيا هي أقرب دوتو لقلبي أو أقرب دوتو غنائي لقلبي على الإطلاق مش بس لأنه اللي احنا حلوة والأغنية حلوة ولطيفة بس لأنه الاتنين اللي بيغنوا مع بعض حالة خاصة جدا هي خصة حب صحيح بس مختلفة هي ما بين بنته وأبوها أبوها النجم الشهير جدا اللي له أغاني حلوة قوي بس رحل وهو في شبابه رحل وهو في عز نجميته بعد سنين جات بنته أخدت أغنية حلوة قوي له وسجلت مع الأغنية دوتو أو قعدت تجاوبه على الأسئلة اللي هو بيسألها في الأغنية عملت حالة بديعة أغنية تعامل إيه في حياتك الأب يغني ونسأل والبنت تغني وترد حاجة كده تدخل القلب يعني بدون استئذان الأغنية عملت مشاهدات مبدئيا كده عشرة مليون مشاهدة مش المهم الأرقام مش مهم المشاهدات المهم العواطف الحلوة قوي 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 اللي بتخلي الواحد كده يحس بيها هو بيسمع الأغنية وكمان بيفتكر مطرب محبوب قوي اسمه عامر مونيب مريم مونيب بتغني مع عامر مونيب في أغنيةها وأغنيةه عاملة في حياتك عاملت حياتك يا حبيبي طمني عليك ده أنا ذكرياتك حب عمرك اللي مش ناسيك عاملت حياتك يا حبيبي طمني عليك ده أنا ذكرياتك حب عمرك اللي مش ناسيك اتطمني يا حبيبي عليا والله بخير أنا شايفك دايما حواليا مش ناعي صغير حضنك وشوي بحنية وحشون كتير عاملت حياتك يا حبيبي طمني عليك ده أنا ذكرياتك حب عمرك اللي مش ناسيك انا صرتك دايما قدامي وما فرقتنيش ويوماتي معايا في أحلامي وما بتسبنيش على وعدي معاك وارسع اسمك وفي قلبي تعيش عاملت حياتك يا حبيبي طمني عليك ده أنا ذكرياتك حب عمرك اللي مش ناسيك وحشني أيامنا وخرجتنا أجمل أيام وحشني الحدن اللي تاخدني في قبل منام وحشني حبيبي تغني لي ونقول يا سلام عاملت حياتك يا حبيبي طمني عليك ده أنا ذكرياتك حب عمرك اللي مش ناسيك آه يا حبيبي طمني عليك ده أنا ذكرياتك حب عمرك اللي مش ناسيك اللي خلف ما ماتش اللي خلف ما ماتش الأغنية دي خلت الناس ترجع تاني تسمع أغاني عامل مونيب وبجد تحس إنه اللي خلف ما ماتش ويجي لها كده مشاعر جميلة وحلوة مريم عامل مونيب معانا ومعها أمرتين إخوتها بنات عامل مونيب اللي طلعوا في آخر الكريب مريم ونور وزيني موسيقى